تغيير حتى الحارس، يعني مجموعه التغييرات. هذا شيء طبيعي جدا. فرصه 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 فرصه، وهدف، هدف تعادل للرجاء مباشره بعد تغيير الحارس. خروج ديخيا ودخول روبليز بلاسكيز الاحتياطي، وعبد المولى كان في المكان المناسب وشد تعادل لفريق الرجاء. 1-1 فات المقابله الوديه الحبيه التي تجمع بين الرجاء وفريق الأطلس. تغييرات بالجمله فات المقابله، وكما قلت تقريبا 40,000 متفرج يتابعون هذه المقابله. وتغييرات بالجمله ستكون في الرجاء وداخل فريق الأطلس. خروج خاطئ للحارس، الحارس بلاسكيز الذي عوض منذ تقريبا 10 ديال الثواني الحارس الدولي ديخيا، انما منى بالرباه يودع الكره بكل هدوء ممكن بالرغم من المتابعه ديال لويس بيريال كولومبي اللي كيحمل رقم 21 الذي دخل الى الشباك الى جانب وهو يراقب الكره تقتحم او تخترق خط. 1-1 في هذه المقابله، 1-1 في هذه المقابله التي يفصل عنها الشوط الاول تقريبا 9 ديال الدقائق، يمكن يضيف حكام دقيقه حتى دقيقتين. وهناك اصابه عبد المولى مسجل هدف التعادل منذ حين. الاشغال بهذا الملعب ابتدات منذ تقريبا 2003 انما تصميمه تقريبا سنه 1999، وكما قلت مليار درهم يتكلف الاجماليه هذا الملعب. عنده 81 كاميرا للمراقبه ورصد كل كبيره وصغيره. جميل.